بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، تحياتي للجميع. اليوم جيت ندير معكم واحد الطويجين اللي متداول عندنا في هاد الأيام. بسم الله. مهم نقدم لكم المقادير. نبداو لحيمه بيضاء، نزيدو عليها مطيشه، نزيدو عليها بصيله، واحد نص خيزوه، واحد البطيطه، ديروا شوية الربيع من الفوق، ما تنساوش الربيع، ما تنساوش الزيتون مسلاله، كيعطي مذاق زوين بحال الطواجن. بسم الله. ديروا مليحة، نديروا شوية خرقوم. نتمنى يعجبكم الطاجين ديال اليوم. نديروا شوية بزيره والتحميره ما نساوهاش في الطاجين، التحميره حتى هي راه طلع ليها الشان. وما نساوش القليل من الزويته. بسم الله. دابا ملي وجدت الطاجين ديالي انا غنغطيه، وهاد الطاجين بغيت نطيبوه على الفاخر باش نطيبوه على البوطه. بسم الله. نجيب المجمر ديالي فيه فويخات، غنحط المجمر ديالي طاجين فوق المجمر. ايوا صافي، نقابلو مرة مرة ونطل عليه. بلاتي ممكن خاصو شوية الماء، نزيدو شوية الماء فاش غيطيب مرة. ايوا تابعوني ملي وجدت الطاجين ديالي نرجع معكم. انا رجعت معكم، طويجينتي هي طابت. بسم الله، تبارك الله ما شاء الله. حطها فوق المجمر، نحيدوها نخليوها تبرد. نجيبو خبيز ديال الفران، وها غدانا طاب وها غدانا وجد. بسم الله بسم الله. ناكلو شوية اليوم ونخليو شوية الغدا، ما نكملوش في نهار واحد، نخليو شوية الغدا ان شاء الله. والى اللقاء في طبق جديد ان شاء الله.